تسمعوا فيها الولاد؟ فات سين يعني كنت تسمعوا فيها ترى. فرح. نور. وي مرحبا بك. نور خليت لك الميكرو تسمع فيها. أي عسلامة بس نسمع فيك. نور. وي. أنا لزوما أنا مانيش نسمع فيكم إذا كان كنتم تسمعوا فيها. نور تسمع فيها. أي مسيو نسمع فيك. مسيو الصوت نتاعك واطي. تسمع فيها مالوزمون الميكرو يخدم عندك يا نور ولا؟ مسيو طيب دونك كيفاش مانيش نسمع فيكم؟ مسيو صوتك واطي مش مفهوم بعيد مش نسمع فيك بالكدا أنا. باهي جوست نثبت خاطر أنا مانيش قاعد نسمع فيكم وفات نورمالمون أنتم تسمعوا فيها سوف كو أنا مانيش نسمع فيكم وأكيد لازم نسمعكم باش نجموا نتفاعلوا. باقي عندنا بتي بروبليم في الميكرو يا سيدي. هما يسمعوا فيه هما يسمعوا فيها وأنا مانيش نسمع فيها. انت ما تسمعش فيهم. أي طيب انا نشوف خاطر نورمالمون اذا كان هما يسمعوا فيك نورمال هذا كيف نفس الشيء. لا خاطر من قبيل يقولوا لي نسمعوا فيك وانا فات من نسمع في حد وحليت لهم ميكرو قالت لي واحده فيهم قالت لي عندي ميكرو وي ومانيش نسمع فيها. اي بيان سور. شوف الاحمر هاي وي تمام. بدأت شوف. اوكي همشي معك. السلام عليكم تسمع فيها نور؟ حابب باش تتكلم نور باش نعرف اسكت تسمع فيها ولا؟
باهي نثبت لحظة نور. نور نورمالمون هاني حليت لك الميكرو. راه تكلم. آية نشوف يا آية أني جوست تراه يا آية تتكلم. أني حليت لك الميكرو آية. عسلامة مسيو، أنا نسمع فيك راهو. وي مالوريزمون تو قاعدة تتكلم مانيش نسمع تسمع فيها. فيها. بروبليم من عند مسيو. هما ابارامون يسمع فيها. وي آية سمعتني؟ وي يسمع فيها. باهي c'est ce qu'on va faire. C'est ce qu'on va faire. Oui. D'accord. الله يبارك فيك. باهي مالوريزمون فما مشكل في معرفتش في الكونيكسيون في الصوت. باش نمشي اليوم باش نختمو انا برك باش نتكلم، وانتم اذا عندكم حاجه بميساج بيان سور. حبيت نتفاعل معكم كاول مره، ما يمثالش اليوم اش قال العمل ربي وعليان. باهي لي نومبر كومبلكس درس جديد بالنسبه ليكم، ودرس مزيان ياسر، ودرس 100% موجود في الباك. انا من اليوم باش نبداو ان شاء الله نضمنوا au moins 5 بوان في الباك. الدرس راهو مش صعيب بكل. أنا راه من أسهل الدروس في الباك، هو أطول درس في الباك، ياخذ تقريبا تريمستر كامل. جست يلزم واحد ملول بكل، لازم مركز وحالل عينيه ويعرف روحه كيفاش يعمل. راه مش صعيب، جست ويجات جدد وقراو. Je vais commencer par, comme introduction, une petite activité. Si je vous demande déjà de résoudre l'équation x carré plus 1 ou moins 1 égale à 0 dans R, une résolution dans R d'une telle équation. Donc vous allez me dire, bien sûr, x carré est égal à 1. Cela signifie que x égale 1 ou moins 1. Donc les solutions dans R, comme le moins 1 ou 1. Si je vous demande de résoudre kif x carré mais plus 1 égale à 0. Bien sûr, kif vous pouvez dire que x carré égale à moins 1, mais h au carré n'est jamais négative dans R, donc elle ne met pas de solution dans R. هي قلت لي الكتيبة مش قاعدة تظهر لكم. وي اليوم جو كبير ياسر، هاولي مازال مصيف. سي بون. وي باهي ياسر. Donc قلنا نعاود je reprends. Une résolution d'une telle équation, ça donne deux solutions dans R. Mais si je vous demande de résoudre x carré plus 1 égale à 0 dans R, bien sûr, je vais x carré c'est égal à moins 1, ce qui est impossible. Donc sûrement, je n'ai des solutions dans R. Alors je vais S dans R, c'est bien l'ensemble vide. Sauf que, j'ai les matheux, on suppose qu'il existe des solutions d'une telle équation. Mais ce sont des solutions imaginaires. ظهر لي واضح شو معنى imaginaire. solution مش حقيقية، مش dans R. solution خيالية. علاش؟ تشوفوا بعد علاش مشي لوجوا لهم على دي سوليسيون. مش يعاونونا برشا في برشا حاجات بما فيهم الكوسينوس، لي كوسينوس اكزاكت نتاع بي سور 12 وكذا، كلهم مشي يطلعوا بهذوما لي زيكواسيون هذوما. جاوا قالوا supposons qu'il existe un nombre imaginaire qui s'appelle سموه i خاطرو imaginaire tel que i au carré مش تعطينا moins 1. Si j'effectue un nombre imaginaire au carré, c'est moins 1, ce qui est impossible dans R, bien sûr. Dans R, un entier ou un réel au carré n'est jamais négatif. Donc, supposons qu'il existe un imaginaire.
والفيلم هذا تو الكل باش نبنيو عليه الشابيتر اللي جاي. اي او كاري استيغال موان 1 هو اللي يمشي يخدم لنا الشابيتر الكل. باهي دونك كي نرجع تو ليكواسيون هذه، انا قلت اكس كاري استيغال موان 1 وهو قال supposons qu'il existe i au carré c'est égal à moins 1. شو اللي عندنا يا جماعه؟ معناها i carré égale x carré, ce qui nous donne que x égale à i ou x égale à moins i. Donc وليت عندي deux solutions mais non pas dans R fine, dans l'ensemble des nombres complexes qui s'appelle ou qui est noté C. C شرط كيما عملنا في الآن. Donc هنا S dans C c'est le moins I ou I. باش يكونوا les solutions نتاع l'équation اللي كنا نحكيو عليها. Et de là قلت لكم بداو يبنيو قالوا tout nombre qui n'appartient pas à O, qui appartient bien sûr à R, mais qui appartient à C, أي nombre complexe, on va le noter بZ باش نبعدوا على X. Tout nombre complexe Z, il s'écrit sous la forme A plus IB أو X plus Y. أنا نخير X plus Y على A plus IB, c'est la même chose. Et cette forme-là, elle est un nombre complexe. Je معناها complexe يا جماعة؟ malheureusement المثال جاوبوني بالمساج. complexe بالعربي شنو هي؟ مهم انك تعرف حاجة بالضبط ايش معناها، ايش تقصد باش تبدا فاهم باش تخدم بعد. صحي exactement يا نعم. هو مركب، لا مش معقد. complex مركب ماشي. إذا قلنا مركب راه ماشي من زوج حاجات، من نسمع بعضنا وكأني تراه شكون حلل له انا الميكرو قبيلي؟ آية. اني مسوي حالي وي والحمد لله اون فان كونت هاو اختف حتى صوت كله اوضح. سي بيان. هاي ياسر تو باش كابتا حط لي الميساج قال لي كابتا الميكرو اللي نخدم به، كان الصوت ماشي من الاورديناتور اون فيت. تو باش كابتا الميكرو باهي. هاي ياسر تو نجمو. دونك قلنا لو نومبر كومبلكس نتاعنا مركب مناش؟ مركب من دو بارتي. اون بارتي اللي احنا مستانسين بها لا بارتي ريال، وزدناها اون بارتي ايماجينير. علاش؟ على خاطر تو هنا كي قلنا اكس او كاري استيغال موان 1 كنا نجمو نلقاو اكس كاري قال حاجه اخرى راسين دو 3 بلس، معناها تعطيك اون بارتي ايماجينير. دونك سي بور سلا كو تو نومبر كومبلكس dorénavant il va s'écrire sous la forme d'une partie réelle plus une partie imaginaire. Donc A هنا est la partie réelle du nombre complexe Z, qui est noté par la note réelle de Z égale A. Et le B, elle A, le B, ça s'appelle la partie imaginaire de Z, qui est notée aussi. Cette partie imaginaire, on la note im de Z, entre parenthèses, ILB. Et vous voyez bien, Ejma, que la partie imaginaire, ou de belle comme dit, qui est la partie imaginaire, IB. C'est faux. La partie imaginaire est le réel facteur de la partie imaginaire. هو le nombre اللي مضروب في الإي. باهي. Donc يعني هنا يا جماعة كي نجي ناخو ce nombre là, par exemple, comme exemple, Z égale 2 moins 3i. Vous allez me dire quelle est la partie réelle de Z. يلا مدام آية ميكروها محلول. اي مسيو البارتي ريال هي 2. 2 très bien. والبارتي imaginaire moins 3. Exactement. La partie imaginaire c'est moins
moins 3 du nombre complexe متاعنا. Qui ناخذ un deuxième exemple. Z égale moins racine de 3 plus I. نشوفوا قبل ما نشوفوا شكون آخر يعاوننا. نور ميكروك محلول ولا؟ يس. مين؟ عسلامة مسيو. مرحبا بك ياسمين. آه، منين صا ياسمين؟ هات نتعرفوا لبعضنا. حمامي. من حمامات. مرحبا. عايش. أيوة. La partie réelle de ce nombre complexe Yasmine. Moins racine de 3. Exactement. La partie imaginaire. 1. Oui, bien sûr. Qui ناخذ un troisième exemple. Z égale 2i. Naïm. Salam, monsieur. Salam alaikum Naïm. منين Naïm? Monsieur Debouzid, monsieur. مرحبا بك نايم. La partie réelle de Z est 0. La partie imaginaire est 2. Exactement. La partie de ce nombre-là, c'est 0. Et la partie imaginaire de Z, c'est 2. Ce nombre-là, يا جماعة, كاريتو هو حالة خاصة نسميوه un nombre imaginaire pur. Donc ce nombre-là, Z, je vais la noter. Notation. Z égale à 2i et dit un nombre imaginaire pur. Et on peut noter Z, on note, ce nombre complexe Z, اللي هو 2i لقيناه, appartient à IR. ريتو اش معناها appartient à IR؟ الار ما هو ريال، واحنا قلنا ريال كي يضرب في الاي البي اللي كنا نحكيو فيه، ما قلنا A plus IB، قلنا هذا ريال وهذا ريال، ce sont deux ريال. الريال هذا اسمه imaginaire. إذا ما فماش بارتي ريال اش يولي؟ يولي فيه كان une partie un réel qui multiplie par I، donc il est imaginaire pur. معناها العدد هذاك هو خيالي بحت. واضح؟ il est imaginaire pur. donc من هنا retenons soit Z qui s'écrit comme A plus IB. Z appartient à IR. وقتاش يا جماعة؟ وقت Z égale à IB, monsieur. صحيح، يعني A égale à 0. exactement. يعني la partie réelle de Z يلزم تكون nul. Tout simplement. تشوف قداش وصلت لنا هذه بعد. Si la partie réelle est nulle, راهو il est imaginaire pur. بعد شنو اللي نخدموا في les ensembles des points. تشوفوا كيف نحكيو على les points. يقول لك déterminer l'ensemble des points tel que le nombre complexe يكون imaginaire pur. يلزمك تاخذ له la partie réelle نتاعو وتسفرها وتشوف شو باش يعطيك comme ensemble. وليز ensemble تو نعملوا لهم مراجعه اللي خديناهم الكل، معناها من ابارتير من البروميير اني، بروميير دوزيام تروازيام، اللي تعرضنا لهم كل دروات سيركل دومي دروات وكل الحاجات هذوكم الكل، خاطر باش ينفعونا ياسر. نكملوا في لي كا اللي خديناهم. اذا كان زد طلع موان راسين دو 3، ce nombre complexe bien sûr. Est-ce qu'il est pas complexe؟ حيت il est complexe ولا؟ Oui. Oui. Exactement. Tant qu'il est réel, il est complexe. معناها الكلام هذا يا جماعة، يعني l'ensemble R اللي كنا نحكيو عليه وقريته من البروميير اني للتروازيام اني انه اكبر ensemble هو l'ensemble des nombres réels، جا لي دوميناه غلبه اللي هو شكون هو؟ c'est l'ensemble C. يعني R est inclus dans C. Tout nombre réel il est complexe. العكس مش صحيح. واضح يا جماعة ولا؟ Exactement. Donc هنا في الكا هذا je peux dire que ce nombre-là, il est réel, qui est inclus dans C, donc il est complexe aussi. Z, partie réelle de Z, il y a le moins racine de 3.
et la partie imaginaire de Z, elle est nulle. Dans ce cas-là, نفس الرمارك اللي خديناها قبيلي نقولوا Z اللي هو احنا كتبناه في الكا هذا متاعنا moins racine de 3 et دي نقولوا réel pur نقولوا ريال نقولوا مسيو. réel. C'est pas la peine de dire réel pur خاطر l'imaginaire هي الحاجة الجديدة اللي تزادت لنا. هو réel احنا نعرفوه ديجا زايد انك تقول réel pur. اللي يقول pur مش غلط bien sûr mais زايد نقولوا il est réel tout court. Donc bien sûr كلكم تعرفوا il est réel معناها Z appartient à R. Oui كي ناخذوا نفس التمشي retenons notre Z un nombre appartient à R si et seulement si شنو B égale 0 partie imaginaire égale 0. Exactement. يلزم la partie imaginaire de Z est nulle. Jusque là يظهر لي الكلام سهل فماشي شكون عنده حاجة مش واضحة قبل نقدمه. C'est bon. باهي ياسمين عندك ما تسأل ولا نسيت يدك مهزوزة؟ نسيت يدي. باهي باهي اون باس. تو هنا يا جماعة احنا قلت لكم تقريبا الشابيتر الكل مشي يتلم فك البارتي نتاع الاي فك الاي او كاري ايغال voilà égal à moins 1. Si je vous demande comme activité de calculer i à la puissance 3, i à la puissance 4, i à la puissance 5, i à la puissance 6, i à la puissance 7 et i à la puissance 2000 bac 2022 هكولا. Oui. Allez-y تراه فخموا شوية. دقيقتين في ايديكم. صالحة مسيو.
نرجعوا. فما بعض اللي كتبوا لي لي ميساج. وي زينب exactement. Mais je commence par I à la puissance 0, ça. هذه C'est بالضبط exactement كيما dans R. I à la puissance 1, donc ça sera I. I à la puissance 2, on vient de dire que c'est égal à moins 1. I à la puissance 3, هي I au carré fois I. واللي قلتوه exactement, ça donne moins I. Et I à la puissance 4, هي I au carré fois I au carré. معناها moins 1 fois moins 1, ايش تعمل؟ C'est 1. أنا طلبت منكم 5 و 6، يلا نكملوا I à la puissance 5 باش تولي هي 1 fois I اللي هي I. I à la puissance 6 moins 1. Exactement, moins 1. I à la puissance 7 moins 1 fois I هي moins I. Et même حتى كي نكمل I à la puissance 8 moins I fois I باش تعطينا باش نرجع ل 1. طلبت منكم I à la puissance 2022 اش باش تكون هذه؟ ما نتصوروش كان باش نقعد نحسب فيهم الكل بيان سور، مي اللي لاحظوه يا جماعه انه شوف البوكي يتعاود كل قداش 4 fois. exactement. Donc qu'est-ce que je dois faire? Je dois effectuer la division euclidienne de 2022 par 4. Et ça donne bien sûr c'est 5 et 0 5 أخرى et le reste قداش؟ c'est 2. Donc ترجع لنا هي نفسها I à la puissance 2 اللي هي ça donne moins 1. تفاهمين ولا؟ يعني هنا يا جماعة علاش كي لقيت الراس 2 مشيت لل 2 خاطر هي en fait I à la puissance 2022 لقيناها شنيا 4 fois 500 505 يعني en fait كي نلقى في الكا جينيرال I à la puissance n c'est égal à quoi? J'aurai 4 cas هم قدامنا ال 1 ال I moins 1 وال moins I. وقتاش باش يكون عندي 1 يا جماعة؟ si n égale à 2 Égale 0. لا عاد الآن شو وقتاش؟ 0 وإلا 4 وإلا 8 يعني ça sera شكون؟ 4 كيلو exactement ça sera 4K. هذاك علاش قلت لكم لو ريست هو اللي يحكم فينا. si n égale 4K plus 1 j'aurai bien sûr I. si n 4K plus 2 oui بالcongruence bien sûr تعرفوا كيفاش تكتبوها زاده تنقول لكم plus 2 وهنا 4K plus 3 وهذا ديما لو ريست نتاعنا يا جماعه. ريتو لو ريست يا اما مش يكون 0 والا 1 ولا 2 ولا 3 ما ينجمش يكون 4. كي يكون 4 يرجع هو نفس الكام تاع الان ملتيبل دو 4. دونك هذم هما لي 4 كا. كنا نجمو نكتبو زاده بالكونغرويونس ونقولو 1 سي ان il est congru à 0 modulo 4. congru à 0 modulo 4 معناها il est multiple de 4. en fait هذه كتيبه بالنسبه لكم ممكن تظهر لكم صعيبه شويه، خلي لكم هذه اوضح. واضحه يا جماعه؟ واضح مسيو. يعني تو ساهل تلقى اي فالور مثلا 216 هي على puissance 216 tu divises 216 par 4 وتشوف لو ريست نتاعك كانوا 1 راك مش تلقى هذه كانوا 2 هذه 3 هذه واذا كانوا صفر بيان سور سا دون 1. on est d'accord؟ وي باهي هنا يا جماعه لو نومبر كومبلكس نتاعي دونك قلنا زاد هو il s'écrit comme a plus ib. ها باش نكتبو زاده قلت لكم انا ديما نخير الكتيبه هذه x plus y. c'est un nombre complexe dont la partie réelle est x, la partie imaginaire c'est y. النمبر هذا لا فورم هذه تتسمى une forme algébrique
وهي بيدها تتسمى كيف ما قلت تو كارتيزيان. وعلاش نسميها فورم كارتيزيان يا جماعه؟ اللي هي عنده فكره على كارتيزيان. خاطر وين الاكس عرضتنا؟ والايكغيك سون لي وين كوردوني عرضتنا؟ كارتيزيان. لقيناه في تروزيام مسيو. تروازيام. وي مسيو. حكاو قراكم كومبلكس؟ لا لا، خاطر فما شكون بعد هذا مشات فيه اللي يكمل البروجرام على ذكري، مشى في الكومبلكس، خدم شويه كومبلكس. باهي ليسونسيال. كلمه كارتيزيان تعرضنا لها من البروميير اني، مش من التروزيام. فين تعرضنا لها؟ فين عرضتها؟ وي دروات وي سي تو فو في روبير كارتيزيان. روبير كارتيزيان دون دروات والا دان بلان والا د ليسباس. روبير كارتيزيان نفكركم فيه دو زاكس، ينجم يكونوا بيربونديكولار كما ينجم يكونوا لا راه. اسونسيال هو كارتيزيان. وي فيه بارتي لابسيس والاردني هكولا. احنا هنا طاحت لنا نفس الحكايه، عندنا حاجه ريال وحاجه ايماجينير. دونك طونك مش يولي عندي ان كوبل اللي يحوس معايا في كل نومبر كومبلكس، هذاك علاش سميناه لا فورم كارتيزيان. ادولا ولينا عندنا ثم حاجه اللي كي نحب نصور هالبوان هذاك عنده اون ايماج، تصويره في بلان اسمه بلان كومبلكس. Le plan complexe, il est toujours rapporté à un repère orthonormé. ايش معناه un repère orthonormé؟ تفكروش؟ مسيو معناها لي فاكتور يكونوا كولي شو اسمه اورتوغونال. صحيت perpendiculaire. valeur égale les axes perpendiculaires ou les vecteurs orthogonaux. صحيح. شنو اخر؟ هذاك اورتو نورمي. ايش معناه نورمي؟ الفالور نتاعهم ايجال 1 تاع الفيكتور. Exactement. La norme de I égale la norme de J, c'est égal à 1. Oui, Firas. باهي. فراس هاني حليت لك الميكرو باش تتفاعل شويه معنا. باهي. دونك لو روبير نتاعي في الكومبلكس ما نجمش نلقى نيمبورت كال روبير، يلزم يكون ان روبير، حطوها حلقه ذي في اذنيكم، يلزم يكون ان روبير اورتو نورمي. متفاهمين؟ ما نجمش نحكي على روبير كيف ما هكايا. باغ اكزومبل نجي نصور ديزون هذا نقول لك راني باش نحكي على او اي او جي، لا امبوسيبل. في الكومبلكس ما يستعرف كان بروبير اورتونورمي. وقلنا ان روبير اورتونورمي الاي والجي النورم نتاعهم الزوز يساويو 1 او اي جي. اي بيان سور vous allez dire اني فيهم باش يكون لابسيس ولا لوردوني. كلير نت كو لا بارتي ريال هي باش تكون لابسيس الاكس والاخرى اليكغيك نتاعها. يعني هنا لو بوين اللي كي جو في لابلي ام دو كوردوني اكس يكغيك، اش قلنا هذا سا ريبريزونت كوا بالنسبه للزد؟ l'image de Z. Exactement. هذايا est une image ولا est l'image؟ حسب رايكم. C'est une image monsieur. تعرف الفرق ما بين une و l'image؟ une c'est Oui que monsieur, فما هنا quelqu'un خذيناها في جينيرال. لا une فما برشا، واحدة من ضمن les images. Et l'image, l'unique. إذا قلنا l'image راهي elle est unique. À votre avis? Bien sûr unique. Tant que l'X واحدة برك والY ما يتبدلوش. Donc je يولي Z عنده unique image XY. Et l'image de Z اللي هو X plus Y dans le plan complexe. وهني باش نقول لكم هنا rapporté à un repère orthonormé OIJ. هنا باش ناخذ كمان كي ناخذ par exemple le Z هو 2 plus 3i comme exemple. Alors son image M 2 3. exactement. Donc si je veux le placer le point هذا في الريبير نتاعنا
ناخذ 2x و 3y نصفي. Exactement. Donc, je n'ai le i ou j. Donc, je n'ai tout simplement 2. On a 3 qui même sensi namlo. C'est notre point M. B. On dit, dans la notation M, est l'image de Z, mais Z, elle est où? On a X plus Y. Ça s'appelle quoi? بالنسبة de M. Et شنو؟ تتفكروا في كي حكينا l'image في les fonctions image antécédent. هنا مانيش نحكيو على antécédent bien sûr خاطر ما عندناش une fonction هنا. سي عادل عليت لك الميكرو كأنك طلبت كلمة. لا باهي en fait هذا وكيف كيف ما تساويهاش الكلمة هذه خاطر ديما التلامذة كي تجي تسألهم في وسط الشابيتر اش معناها يقول لك والله لا نعرف. Et la fixe du point M. Le nombre complexe يتسمى la fixe نتاع البوان M. واضح؟ Le point هو l'image صورة نتاع النومبر كومبلكس. et le nombre complexe اللي قابل البوان هذاك يتسمى la fixe. ينجم disons يعطيك كيما تو في الريبير اللي كنا نحكيو فيه. Il place un point disons comme celui-là A. يقول لك donner la fixe du point A. Bien sûr, la fixe, ça se note. C'est 3 plus un fixe de A. اللي هو زاد je le note Z indice A كيف هكايا وانا نحبذ هذيك مش نحبذ الناس كل زاد الكل غالبا باش يخدموا لكم بهذه خاطر شوف كمان تقعد كل مره تكتب F de A Z A اسهل. Le nombre complexe qui convient au point هذاك A اللي هو يتسمى la fixe du point A اللي هو شنو 1 2 3 exactement c'est 3 مشينا على الريال plus I. يعني autrement dit يا جماعة l'axe هذايا c'est celui des réels في الريبير الجديد نتاعنا وهذايا c'est l'axe des imaginaires tout simplement. واضح؟ ظهر لي الكلام لحد لهنا سهل وبسيط. باهي كي يجي يقول لي يا جماعة comme باش ناخذ comme propriété إذا كان خذيت un nombre complexe Z et Z prime deux nombres complexes وهذا راهي propriété هي تافهة اللي راها يقول لك اش فيها ما فيها حتى شيء ما هي هامة جدا البعد تفهموني علاش كي ناخذ le nombre complexe Z plus Z prime هذا ça sera un nombre complexe وإلا مش يولي réel. Nombre complexe, monsieur. C'est un nombre complexe. Z fois Z prime يا جماعة شو كتبت R. C'est un nombre complexe. Z fois Z prime. Complexe, monsieur. كيف 1 sur Z يا جماعة. Complexe. Bien sûr appartient à C. Bien sûr quel que soit Z non nul. Z sur Z prime. Kif, c'est un nombre complexe. Oui. Quel que soit Z prime. Exactement, quel que soit Z prime, différentes zéros. باهي نفس الشيء بالنسبة لZ à la puissance N appartient à C avec N dans N étoile ولا même N حتى N تقضي صفر خاطر باش نقعد نفس الشيء. باهي ريتو تو اللي حكيته هذا يجي يقول قائل ليش يصلح؟ يصلح في أني اش معناها Z plus Z prime appartient à C. يعني toute somme de deux nombres complexes راهم يعطينا un nombre complexe qui s'écrit sous la forme générale اللي هي x plus y. كل produit de deux nombres complexes نجم نكتبه sous cette forme là.
يعني هذايا ما قلنا سي نومبر كومبلكس ينجم هاك البرودوي هذاك وي يتكتب لنا كوم زد هكايا زد تساوي زد فوا زد بريم. الزد هذه مش يولي عندها ايماج في البلان دو فاصون اني نلوج لها البارتي ريال شنو هي والبارتي ايماجينير تاعها، وهذوكم هما اللي باش يعطيونا لي كوردوني في الروبير نتاعنا. كيف كيف اهم واحده فيها اللي تو قلتهم لكم هذه z sur z prime باش يعطينا un nombre complexe et vous allez voir la magie نتاع الرابور هذا قداش بعد مش نستحقوا لها. باهي حويجه اخرى مش تعاوننا في الخدمه، مش تفكروني في حاجه قريتها في السنه بروميير اني سكوندير. نجي نعطيكم racine de 3 moins 2 1 sur racine de 3 moins 2 et je vous demande d'écrire ce nombre نتاعنا هذا rationnel sans radical au dénominateur من غير racine في dénominateur. Qu'est-ce que vous faites? إيكال راسين دو 3 بلس نضربو 2 في الكونجوغي مسيو. Exactement يا ياسمين، نضربوا في الكونجوغي. لو كونجوغي نتاع هذا اللي هو شكون هو؟ راسين دو 3 راسين دو 3 بلس 2 بيان سور يضربنا في والمن الدينوميناتور فوق باش راسين 3 بلس 2 نضربوا في نفس الشيء. علاش ان فيت نضربوا في كونجوغي ياسمين؟ ما تتفكرش علاش؟ نحو راسين خاصة الرسم علاه؟ شنو هي مش الفورمول تحصل من ان فيت؟ الرسم. شنو هي الفورمول اللي استعملناها ان فيت؟ سي ا بلس بي A plus B fois A moins B اللي هي A carré موان بي دونك الفيلم هذا زاد ما تنساوهوليش بكل بكل مسيو وي فما ايكو راهو فما ايكو راهو صحيح. معناها نسكروا الميكروات الناس يقولوا لي حاجه وي اني مش سكرهم كل اني قاعد نعمل فيك هكا انت سي بيان. باهي تسمعوا فيا تو كونفينبلومون. خلينا نسمعوا غفران. غفران. سلام مسيو. وعليكم السلام. منين يا غفران؟ من سليانة. مرحبا بك يا غفران. نحبها ياسر راهو سليانة انا. باهي لو كونجوغي يا غفران قلنا هنا ضربنا في الراسين 3 موان 2 ضربناها في الراسين 3 بلس 2 جوست خاطر قراونا في البروميير اني سو برودوي روماركابل او في النوفيام اني جو كرو وي نوفيام اني. دونك خاطر هذايا يعطينا ا كاري موان بي كاري. يقول القائل وكان جيت مثلا هي ما هي راسين 3 موان 2 كنت نجم نضرب في راسين 3 خاطر راسين 3 في راسين 3 تنحى الراسين صحيح ولا؟ مي مالوريزمون ماهيش باش تنحى من هنا كون جو ديفلوب باش نلقاها مش موجوده. الطريقه الوحيده اللي تنحي لي الراسين هي هالبرودوي روماركابل هذا، وهذاك علاش نضربه في الكونجوغي ان فيت. علاش نحكي لكم في القصه هذه؟ خاطر لو كونجوغي كنا قبل نستعملوه فقط اذا لقينا راسين باش نحيو راسين. تو سنا مشي تزاد لنا حويجه اخرى اذا لقينا لو نومبر كومبلكس نتاعنا مكتوب كوم كوسيون كيف ما اللي تو كنا نحكيو فيه هذايا مثلا صحيت 1 موان اي راسين دو 3 بار اكزومبل. يجي يقول لك اكتب لي لا فورم الجبريك دو سو نومبر كومبلكس لا. كيس كو فو فيت؟ يلزم لا فورم الجبريك نعمل بارتي كونجوغي صحيت يلزم يولي ا بلس اي بي ولا اكس بلس اي. هذا باش يتسمى فورم الجبريك ولا فورم كارتيزيان سي لا ميم شوز. جو دوا مولتيبليي بالضبط كما كنا نحكيو في راسين بار لو كونجوغي اللي هو لو كونجوغي نتاع هذا شنو هو؟ سي 1 بلس اي راسين دو 3 مي نضرب زاده في نفس الشيء الفوق. et qu'est-ce que ça donne si je l'appelle z هذا؟ bien sûr الفوق شو اللي عندنا 1 plus i racine de 3 وفي الدينوميناتور j'aurai 4 a au carré moins b au carré. ركز معايا مليح a au carré moins b au carré اللي هي شكون هي 1 au carré moins i racine de 3 كاري سين 3 mais le tout carré. Oui, cela nous donne 1 plus i racine de 3 sur sur 4 ça fait 1
الموان هذه avec le i au carré قداش i au carré 3 moins 1 i au carré moins 1. ديجا قلنا وين نلقاو الاي au carré راهي سي موان 1 موان 1 في الموا مش تولي بلس راسين دو 3 au carré سي 3 كيف ما قال صاحبكم دونك ça donne 4 في الدينوميناتور اللي هي 1 plus i racine de 3. Maintenant, si je vous demande de déterminer la partie réelle de z, c'est égal à quoi? 1 sur 4. Un quart. Exactement, un quart. Et la partie imaginaire de z? 3 sur 4. Très bien. Racine de 3 sur 4. صحيح. ردوا بالكم لا تقولوا i racine de 3 sur 4. C'est racine de 3 sur 4. Donc هنا on vient d'exprimer ce nombre complexe اللي عطاهولنا من الأول هالكا هذا الطريقة هذه كتبناها في الأول بكل sous la forme algébrique telle que la partie réelle هي 1 sur 4 و la partie imaginaire هي racine de 3 sur 4. واضح؟ باهي كي ناخذوا دي زيكزامبل في هالنوعية هذه ما نعرفش شريتوش انتم السيرية اللي حطيتها لكم انا في الترافاي افير قدامكم يظهر لي نكبروا شوية ميسالش في الكتيبة هذه هبطتها لكم انا ديجا البارح في الترافاي افير واش قال لنا déterminer la forme algébrique des nombres complexes suivants Z1 i à la puissance 1245 وريتكم كيفاش bien sûr Z2 c'est un nombre qui est élevé au carré donc vous devez appliquer le produit remarquable a moins b le tout carré Z3 bien sûr comme vous voyez je n'adresse pas le conjugué Z4 c'est la même chose 5 6 ou 7 ou 8 bien sûr هذه خدمة باش نخليها لكم من الدار bien sûr باش نقدموا وهذا ابليكاسيون ديريكت ما فيها حتى صعب وتنوريكم بعد كيفاش نعملوا فيريفيكاسيون بالكالكولاتريس. نرجع من هنا يا جماعة قلنا un nombre complexe si je le multiplie par son conjugué اش باش نلقى؟ غفران نعاود لك سؤال كي ناخذ n'importe quel nombre complexe ونضربه في الكونجوغي نتاعو باش نوريك ليكزامبل اللي كنا نحكيو فيه النوم كومبلكس هذا ضربناه في الكونجوغي نتاعو اش عطانا؟ مثال باش ناخذ 1 plus i باش نضربه في الكونجوغي نتاعو quel est son conjugué يا غفران؟ le conjugué de 1 plus i 1 moins i صحيت 1 moins i هذه a plus b fois a moins b si je l'applique القاعدة هذه اش تعطينا؟ c'est 1 au carré moins i au carré والاي au carré قداش قلنا احنا tout à l'heure؟ moins 1 1 moins 1 باش تولي 1 plus 1 اللي هي c2 اش صار للاي؟ نحات ولا؟ دونك قعد لنا un nombre réel زيد عليه خلف انه réel il est sûrement positif réel ومش réel برك il est positif même واضح ولا؟ علاش؟ على خاطرك الاي هي ديما القاعده نتاعي a plus b a moins b مش عطينا a au carré moins b au carré والاي au carré ديما moins دونك شو يولي حاجه بوزيتيف بلس حاجه بوزيتيف c'est toujours un nombre réel positif فهي يعني كي ناخذه في الكا جينيرال x plus y je le multiplie par son conjugué x moins y qui peut me dire ça donne quoi يا جماعه؟ x carré plus y carré. Très bien Naïm, c'est x carré plus y carré tout court ما عادش تقعدوا تضيعوا في وقتكم وتحسبوا كل مره بالاي وتلوجوا فيها. ما هو عندي 1 moins i racine 3 كي نضربوا في الكونجوغي راني جوري توجور 1 au carré
plus racine de 3 au carré. اللي هي ça donne toujours x carré plus y carré. Mais هنا نزيدكم حاجة أخرى. Le nombre conjugué de z, remarque, le conjugué d'un nombre complexe z est noté. Dorénavant, on va le noter. Z, on met فوقه bar. Ça s'appelle le conjugué de z, tel que إذا z هي x plus y. Alors, z bar هي شكوني؟ X X moins moins Y. Y. Voilà, juste يا شباب la partie imaginaire فقط اللي تتبدل السين متاعها. باهي يقول القائل سؤال اللي أنا سألت وقتها كي نقرأ كيفكم راهو يا جماعة. أنا عندي 2 plus 3i. هذه نحب نحي الإي. نجم نضرب في الموان 2 plus 3i ولا؟ Non. سي malheureusement توصل. مش نو. علاش؟ خاطر هذه en fait يا شباب شوف هذه de la forme a plus b هكا لا 3 هذه moins a plus b هذه b moins a b moins a وهذه هي بيدها b plus a ولات عندي b plus a fois b moins a هي b كاري moins a كاري صحيح ولا؟ moins وي شوف مش باش تعطينا هذه كي نجي نحسبها هكاك سي ديما هذه إلا هذيك ابدا بهذه دونك ça fait 3i au carré moins 2 au carré 3i au carré قداش يا جماعة؟ Moins 9. moins 9 وهذه Moins 4. moins 4 عطاتنا moins 13 دونك شو ولات في عضلي بوزيتيف ولات نيجاتيف خاطر قلبنا في عضلي خذينا البارتي ايماجينير هي اللي رديناها موا العكس ان فيت هذا صحيح ينحي لنا الاي مي يعطينا حاجه نيجاتيف بار كونفونسيون انترناسيونال العالم الكل اتفق علاش نقعد نلوج على حاجه صعيبه هكايا وانا عندي ثنيه اللي اسهل جاو قالوا هات نسكروا اللعب على الناس الكل لو كونجوغي ما نبدلوا فيه كان بارتي ايماجينير دونك ردوا بالكم يجي يقول لك كالكولي لا بارتي الكونجوغي دو نومبر كومبلكس نتاعي 2 بلس 3i باش تقول له 2 بلس 3i بار رد بالك لا تجي تقول له موان 2 بلس 3i ميم سي هو كتب لك هكا يا جماعه 3i بلس 2 هذه زاد برشا يحصلوا فيها يرى 3i بلس 2 يحط 3i موان 2 سي فور يعطيك الصحه جوست تغزر للبارتي ايماجينير هي اللي تقلبها كاني بوزيتيف ردها نيجاتيف كاني نيجاتيف تردها بوزيتيف اوني داكور ولا وي باهي ياسر باهي نزيدو ناخذوا لي بروبريتي على الكونجوغي هذا الكونجوغي من احلى ما فيه انه ما يضر حد ما يغير حد وقلبه طيب على الاخر يعني كلك سوا زاد النومبر كومبلكس اي كيف زاد بريم appartient à C Z plus Z prime le conjugué متاعهم c'est égal à quoi? C'est le conjugué de Z plus le conjugué de Z prime نفس مو من على الاخر Z à la puissance n يا جماعة comme conjugué c'est égal à quoi? Z bar à la puissance n. صحيت à la puissance n من هنا كي نحبوا ناخذوا un petit exemple باش نسهل لكم اللعبة كي نجيو ناخذوا un petit exemple في كل حالة مثلا 2 plus i ومش نزيدوها plus 1 moins i باش نحبوا نحسبوا لهم كونجوغي نتاعهم الكل مع بعضها Égal à 2 moins i plus 1 plus i. Et Oui. 2 moins i plus 1 plus i. 3. هات نشوفوا اسكو صحيح ولا احنا ما قلنا لا somme de deux nombres complexes c'est un nombre complexe صحيح ولا يعني هنا 2 نجي نحي les parenthèses j'aurai quoi 2 plus i plus 1
moins i par une simplification بالاي والاي في يقعد لنا 3 هاك ولا دونك 3 لو كونجوغي دو 3 يا جماعه قداش 3 اي 3 بويسكو ما فيش بارتي ايماجينير ما يتغيرش. هات نشوفوا اللي لقيناه احنا قبيلي بالقاعده نتاعنا هذه صحيح ولا سي 2 موان اي بلس 1 بلس اي بار اون سامبليفيكاسيون باش نلقاو نفس الشيء 3 نتاعنا. دونك كون فو فويي لا بروبريتي تقول لنا من غير ما تقعد تعب في روحك بدل كل ما تلقاه ايماجينير اقلبه هكا واش يهمك. باهي زاد على بويسونس ان وهذه زاد تعاوننا برشا كي يجي يقول لك مثلا 1 بلس اي على بويسونس 20 لو كونجوغي نتاعها قداش؟ كده لا 1 موان سي على التلميذ بويسونس 20 التلميذ اللي ما فاهم حتى شيء يقعد يلوج في هذه على بويسونس 20 قداش ويكتبها سو فورما الجبريك وبعد يعمل لها الكونجوغي. هي ان فيت سا دون 1 موان اي تو على بويسونس 20 معناها يكفي اني نعمل لو كونجوغي نتاع اللي من غير بويسونس اللي فيه النومبر كومبلكس كي ال على بويسونس 20 ونحطه على بويسونس 20 تو كور. يقول 1 هذه وي ينجم وي 1 موان اي هي 2 اي. لا ما يعطيك مش صحيح. من جبتها الان؟ كيفاش جبتها؟ يصير كيفاش ما جبتها؟ 20 على 4 تعطيك 5 سامحني عاود ال 20 sur 4 اي ايش بيه؟ فهمتك. يصير باش تعطيك 5 هذيك فوا 4 الاي هذيك الاي عايش ودي رد بالك هذيك الاي وكان جات اي على بسونس 20 كلامك صحيح رد بالك. لا او مش من بعد نوريكم كيفاش نحسبوها هذه ان فيت. باهي زاد فوا زاد بريم يا جماعه نفس اللي كنا نحكيو فيه لو كونجوغي ما يغير حتى شيء سي لو كونجوغي دو زد فوا لو كونجوغي دو زد بريم. لا ميم شوز بالنسبه للكوسيون le conjugué du quotient هذا يكل هو le conjugué de z sur le conjugué de z', mais qu'il a quel que soit z', un nombre complexe non nul. On est d'accord يا جماعة ولا؟ ملاحظة ما نجموش نعملوا هكايا بكل راه هذه الكتيبة هذه فيها 3 شهور حبس. راسين d'un nombre complexe وي ردوا بالكم علاش هو ديجا لا راسين دو موان 2 هذه خطيرة ياسر. ما نجموش نحطوا عدد نيجاتيف تحت الراسين. نو شكون يقول لي علاش؟ لا الراسين ديما في وسط ديما بوزيتيف. وعلاش يا ياسمين؟ اسمه راسين دو اي ما تجيش فيها الاي ايماجين. لا مش يعني علاش علينا في الاي انا نحكي على النمبر نيجاتيف. علاش ما نجمش نحط ان نمبر نيجاتيف تحت الراسين؟ يا نور نستنى فيك راه باش تشارك معنا. وي سنة مسيو خاطر كي تحط له او كاري راسين دو موان 2 دو تو او كاري تطلع لك نيجاتيف. بريسك مش هكاك بالضبط خاطر ولا راسين يا جماعة كي نقول راسين دو 9 كوا 3 اش معناها الكلام هذا؟ شكون العدد؟ اي نعاودوا مش تسكروا لي الميكرو خاطر اي صحيت. باهي اللي باش يتكلم يحل الميكرو ما نخليوش محلول باش ما يعملناش ليكو. قلنا racine de 9 fois 3 ça veut dire que quel est le nombre réel quand je l'élève au carré يعطيني 9. هذاك معناها راسين كاري. وتشوفوا يا جماعه بعد باش نقراو الراسين كاري هو سونوت هكا راهو في الاصل لا راسين كاري دو 9 خاطر بعد باش نتعرضوا راسين تروازيام راسين كاتريام راسين تروازيام باغ اكزومبل دو 27 يا جماعه شكون يقول لي قداش؟ راسين يتسمى كوبيك راسين كوبيك دو 27 شكون؟ كيف ما كنت نحكي قبيلي راسين كاري هو شكون العدد او كاري يعطيك 9. هنا راسين كوبيك دو 27 شكون العدد على بيسونس 3 تعطيك 27 سي 3 ان فيت. واضح؟ باهي نرجعوا للكاري تو واش علينا في الكاري في الكوبيك. قلنا لا راسين كاري دو 9
سي 3 يعني 3 او كاري هو اللي يساوي 9 فماشي عدد او كاري يعطينا موان 9 امبوسيبل مستحيل سي بور سلا كو جامي نجمو نحطو عدد نيجاتيف تحت الرصين اوني داكور ولا اي بالاحرى انه ان نومبر كومبلكس عمري ما نحطو تحت الرصين واللي يكتب هكايا راهو ميم سي لو كالكول اللي خدموا بعد خاطر بعد نجمو نطلعوا راهو لي راسين دو نومبر كومبلكس نجمو نلقاهم مي مش بالكتيبه هذه الكتيبه هذه تاخذ فيها صفر حتى ولو انت ما تقصدش هذه جوست اون بتيت رمارك باهي هذوما لي كونجوغي لو كونجوغي دان نومبر كومبلكس في البلان كومبلكس عنده زاد ايماج نرجع نوتر بلان كومبلكس et je vais considérer que ce point là هو ال M il est d'affixe Z هاكا نحطو M entre parenthèses Z وإلا نقولوا Z il a comme image M l'affixe de M c'est Z وإلا نقولوا le point M il est d'affixe Z باهي البوان هذا هذه الإكس نتاعو وهذه الإكغيك نتاعو كي نجي نقول لكم يا جماعة Z هو X plus Y vous allez me dire bien sûr que son conjugué Z bar هو شكون؟ X moins Y. Très bien, X moins Y. Donc, إذا كان هذا l'image du point Z, elle est la fixe تاعو Z, c'est X, Y. Alors, le point M', si vous voulez, image de Z bar, شمش يكون X et moins Y. وين مش يكون في البلان تاعنا يا جماعة؟ moins Y c'est l'autre معناها تحت الأو moins Y. صح. دونك لو بوان تاعنا اللي نحكيو عليه هذا مش يكون هنا هذايا le point M' d'affixe Z bar يعني البوان هذا شبيه بالنسبة للبوان M شنو هي العلاقة ما بيناتهم بينات M Symétrie monsieur. il est le symétrique de M par rapport à quoi L'axe des abscisses. Exactement par rapport à l'axe OI واضح ولا لا donc il est le symétrique باهي من هنا التلميذ المهف واللي يحب في الباك يبدا من تو يبني المونسيون كي يقعد يراجع الشيء هذايا ما يقعدش ما يستكفاش بالكلام اللي انا قلته يسال روحه اي هنا شنو اللي نجم يسالني فيه ها مش نعطيكم مثال من السؤالات اللي نجم يطرحهم لكم يجي يقول لك سوا زد ا 2 plus 3i et زد بي هو زد ا بار يسألك سؤال بسيط يقول لك quelle est la nature du triangle شكون يكمل يلا ياسمين قولها زد ا زد بي لا عاد لو تريانجل شكون التريانجل باش نحكيو عليه او ا بي bien sûr quelle est la nature du triangle OAB qu'est-ce que vous allez dire Monsieur عندنا OM égale OM prime donc لحظة نعيم وسكروا لي ميكرو جوست اللي حاشو باش يتكلم يهز يده آية وي آية صالح آية سنة بطلت سنة Monsieur isocèle. Oui, il est isocèle de sommet. O. Oh, bien sûr.
tant que les points A et B, مادام ZA ou ZB sont conjugués, راهو ال A ou le B sont symétriques par rapport à l'axe هذا. يعني أي تريانجل مش يكون عندنا على الأقل إيزوسيل، ينجم يكون إكويلاتيرال راهو. باهي، تو بعد نشوفوا كيفاش نجم نطلعوه إكويلاتيرال بلي ديستانس. مي l'essentiel au moins مش يكون إيزوسيل دو سومي أو. On est d'accord؟ خاطر لا سيميتري أكسيال تعطينا هنا ديجا بيان سور لا بيربونديكولاريتي وتحافظ على كل شيء الأبعاد. ما هو نعرفوا أن سيمتري أكسيال الديستانس هذه قد الديستانس هذه، صحيح ولا؟ دونك من هنا نولي نجم نقول ديريكتومون كوم ZB ou le conjugué de ZA, le triangle OAB est isocèle en O. باهي A et B sont symétriques par rapport هذه l'abréviation في المات نتاع par rapport avec le pourcentage. باش نكتبها لكم ميساج اون توت لتر من الاول بعد نستانسوا par rapport à l'axe OI. Donc OAB est isocèle de sommet O. باهي هنا مادام فما ملاحظة صغيرة زاد حاولوا تجرافيوها في مخاخكم. السؤال اللي توشي شنو؟ quelle est la nature de quoi؟ du triangle. مادام هو حدد لي تريانجل راهو ستان تريانجل. وكان جا قال لك que peut-on conclure؟ مثلا اعطاك هذا ويقول لك que peut-on conclure ما يحددلكش، ولا montrer qu'il est مش صوت راه. سي مانيش نسمع فيك. نعاود مرة أخرى. ملاحظة قلت لكم اللي تريز امبورطونت. ريتوا السؤال كيفاش يطرح. قال لنا quelle est la nature du triangle OAB. يعني هنا هو أكد لنا على أنه شنو؟ C'est un triangle. C'est un triangle. Mais aucun au lieu de donner la question sous cette forme-là, كان ينجم يقول لي montrer que OAB est un triangle isocèle en O. يعني في السؤال فما حاجتين لازم نبينهم. شنو اللي هو تريانجل واللي هو اللي هو ديجا تريانجل صحيت واللي هو ايزوسيل. علاش ينجم يكون ماهوش تريانجل او ا بي؟ ينجم سي وقتاش؟ وقت اللي او ا بي سون اليني. سي تو فو صحيت وقت اللي لي بوين سون الينيي، والا وقت اللي يكون احنا في الكام تاعنا ما ينجموش يكونوا الينيي، والا وقت اللي يكون الا والبي كونفوندو. ينجم يكون لو بوين ا ان نومبر ريال فقط، معناها ما فيش بارتي ايماجينير 4 ولا 5 مش تبلاسيه هنا. لو كونجوغي نتاعو مش يكون سي لوي ميم لو ميم فاهمين؟ دونك يولي الا والبي كونفوندو فوق بعضهم، وقتها ما عادش يعطينا حاله نتاع ان تريانجل. دونك ردوا بالكم في الكا هذاك vous devez dire que les points A et B ماهمش كونفوندو، والا كيف ما قال صاحبكم les points ne sont pas alignés O A B donc c'est un triangle. واضحه الملاحظه يا جماعه؟ اوكي مشوف. باهي ياسر. اوكي باهي. الرمارك أخرى خذيناها قبيلي باش ناخذوها في شكل ثاني وما زلت لنا شكل ثالث، soit Z un nombre complexe non nul. يعني باش نحط Z étoile. Z appartient
AR si et seulement si شنو و Z appartient à IR si et seulement si شنو. Vous allez me dire vous-même. Si Z appartient à R, si seulement si B égale à 0 معناها nul. هذاك قلناه قبيلي. تو قرينا le conjugué. Donc on va utiliser اللعبة تو باش نخدموها بالconjugué. كي تبدا زد فوا زد بلس زد بار يقال ار او. Z plus Z bar égale à R. 2 R. اي Oui ياسمين باهي ركز معايا مليح. شوف نعطيك 2 plus 3i و 2 moins 3i. قلت لي كي نجمعهم مع بعضهم شو يصير 2 fois la partie réelle. معناها حبيت تقول انا البارتي ايماجينير مش تطير هاك ولا؟ صحيح كلامك 100%. اما اسهل بياسر من هكايا سي سولمون سي زد بار مدابو ريال هو ما فيهش بارتي ايماجينير كيما مثلا زد ستيغال 2 زد صحيت زد égale زد تو كور. كي نابليكي عليه الكونجوغي يقعد ما يتغيرش راهو ما فيهش بارتي خياليه. خاطر لو كونجوغي ما يغير كان لا بارتي ايماجينير. اذا ما تغيرش العدد نتاعي راهو الي ريال. باهي دون لو كا كونترير سي لي ايماجينير بور باش يصير لزد بار égale à moins Z. اكزاكتومون باش تولي عندنا موان زد. Ou le contraire. وي بيان سور ولا العكس بيان سور زد ايكال موان زد بار. دونك ما تنساوليش زاد هذه كيف باش تصلح لنا برشا في لي زونسومبل هذه. زيد عليها سي زد ايكال x plus y avec x et y sont deux réels quelconques. راهو z plus اللي كان تحكينا فيه صاحبتكم tout à l'heure باش نابليكيوه تويك. C'est égal à quoi؟ معناها x plus y plus x moins y. صحيت x plus y plus x moins y. شو مش يصير للموا y plus y اش باش يقعد لنا فينالمون 2x. Donc ça donne 2x او نقولوا 2 fois la partie réelle de z. كيف هذه ما تنساوهاش باش تصلح لنا ياسر. لا سوم نتاع زد والكونجوغي نتاعو توجور 2 fois la partie réelle. كي ناخذ العكس يا جماعه زد موان زد بار اش مش يعطينا؟ Deux imaginaires, monsieur. 2i. صحيت 2 اي y. دونك كي نجيش نحكيها بالايماجينير اش مش تولي؟ 2i imaginaire. صحيت ما نساوليش الاي 2 fois i imaginaire de z. نزيدكم حويجه اخرى اللي كتبناها قبيلي مي كوميم باش نعاود نكتبها خاطر في لي زونسومبل قلت لك تعطيني ار او كاري فوا موان اي او كاري X carré plus. شو عايش بنتي الموا ما تلقاهش بكل في الزد زد بار هذه ماكش تلقاها بكل. دونك شو اللي توجور قلنا ان ريال بوزيتيف. دونك سي اكس كاري بلس y كاري اللي هي ريال او كاري بلس ايماجينير او كاري. On est d'accord؟ اوكي Oui, monsieur. باهي ياسر. كيف هنا فما ديزابليكاسيون برشا وتو نهبط لكم ديجا سيري في الجو هذا باش تزيدوا تخدموا فيها مليح. نرجع لكم انا الساعه السيري هنا ليكزيرسيس 2 جوست نوريكم ليكزيرسيس باش بعد تنجموا تخدموه. بالك سوا ام un nombre complexe de module 2. لو موديل مازلنا ما حكيناش فيه كمان باش نوصلوا له تويكا. déterminer m pour que a et b soient conjugués. a et b conjugués يعني مش تحط ال A تساوي هي الكونجوغي دو B وتشوف وقتاش تعطيك. وهذه ال A اللي قالنا عليها وهذه ال B. منتم مش تلوجوا على ال M شكوني اللي تعطينا ال A هي لو كونجوغي دو B. وبعد قالنا déterminer M pour que A et B soient de même module. وبعد pour que A plus IB égale à 0. باهي قلت لكم هذايا أو باش نحكيو في الموديول باش
توضح لكم ليدي convenablement. وديجا مش ناقف عند الموديول خاطر مازالت لنا الموديول والارجيومون زاده، مي ما نحبش نكثر ياسر من المعلومات باش شيء ما يرزونش عليكم. هو اليوم ديجا نتصوركم هنا بدات الشارج تتعبى. ها السيري ذيك نخدموه باش نصلحوه الحصة الجاية. لا اي باذن الله، باذن الله. لا هي سيري باش نرجع لكم الاكزرسيس الاولاني سي سور كو باش نصلحوه. باش نوريكم الساعه، انا نسيت قلت لكم باش نوريكم كيفاش نتاكدوا منه بالكالكولاتريس. تتاكد منه راهو من الاول يلزمك تعمل الكالكول باش تستانس كيف كومون مانيبيولي الخدمه على الاي، خاطر ينجم يجيب لك حاجه بالبارامتر. تو كيما ريت هنا 1 بلس موان اي بلس ام، 1 موان اي بلس ام ما تنجمش تضربها في حاجه اخرى بالكالكولاتريس، ما تنجمش تحسبها. يجي يقول لك مثلا اكسبريمي ا اللي هي عندي هذه فوا بي، وكان جات ا بلس اي 1 بلس اي و 1 موان اي الكالكولاتريس تعطيني ديريكتومون ريزولتا. بار كونتر مادام ولات فما ام بارامتر ريال معاهم ما عادش نجم تحسبها بالكالكولاتريس. دونك ردوا بالكم، يلزم نعرف كيفاش نستعمل جو مانيبيول لي بروبريتي على الاي. تفاهمين؟ هاي كمان مادام قلت لكم نوريكم الكالكولاتريس قبل لا ننسى، لحظه من زمان ما تعلقوش. مسيو حل الكالكولاتريس. وي انا حليت على اليوتيوب كيفاش نحسب بالنومبر كومبلكس بالكالكول. يا اخي كي انا نحسب يطلع لي يعني نومبر كومبلكس يعني مش فورم الجبريك، يطلع لي مثلا 2 ولا حاجه هكا يعني، ولا 2 فيرغول بالفيرغول ولا حاجه، ما عرفتش علاش. باش نوريك علاش. يمكن حاطة بال باهي كالكولاتريس قدامكم تويك هاكولا. هنا باش نمشيو للمود، vous voyez complexe mode 2. يلزمك bien sûr تحط mode 2 mode complexe. باهي disons je vais considérer يا جماعه انا باش نحسب ال 1 sur 1 plus i la forme algébrique نتاعها، معناها باش نضرب في الكونجوغي باش نلقاها قداش. الكالكولاتريس سهل لي هالمأمورية، تقول لي 1 sur 1 plus الاي هي اللي فوق التوش هذه ديريكتومون، نزل على التوش هذيك تعطيك او ان جي، هذه تعطيك الاي. حط له جوست ايغال. شوش قال لك؟ لا بارتي ريال هي ان دومي موان ان دومي اي، وكان نجيو نحسبوها تلقاها بيان سور ان دومي موان ان دومي اي. دونك شنو هي البارتي ريال نتاعو؟ ان دومي. شنو هي ليماجينير؟ لا موان ان دومي. موان ان دومي صحيت. دونك سي لا ميم شوز. وكان يجي وي وكان يجي يطلب مني مثلا 1 بلس راسين دو 3 اي فرضا مثلا على بويسونس 5. هنا ريت العدد خطر كبير شويه، ما طاحتش باش نحي ال 5 باش تبدا امورنا واضحه. سي 2 égal. Vous voyez 5 خطر عدد كبير طلع. Quand j'élève au carré, ça donne moins 2 plus 2 racines de 3i. Donc عطاني directement la forme algébrique. Donc في l'exercice اللي اديته لكم هذا تحسب وحدك بيان سور، وبعد تجرب الكالكولاتريس تشوف روحك وصلت صحيح ولا لا. وقتها ما عادش حتى نستحقوا باش نصلحوا الاكزرسيس. مي فما دي زيكزرسيس بيان سور يلزمنا بيان سور نمشيو فيهم نصلحوهم. هنا جامري بيان فما كالكو كا احسبوهم واحسبوا الكونجوغي نتاعهم في الدار وحدكم. معناها سو نومبر لا طلب منك تليكري سو فورم الجبريك، تكتبه هو سو فورم الجبريك، وبعد حاول يخدم على البار نتاعو زد بار باش جوست تستانس هو على الكالكول. كالكول سهل خاطر مش صعيب. باش لو موديول دان نومبر كومبلكس. شنو ان فيت لو موديول؟ باهي نرجعكم شويه لتالي باش تربطوا الخيوط. لعبه الموديول شنو هي هذه والكونجوغي. قبيل انا قلت لكم كي نحكيو على ان نومبر كومبلكس سون ايماج ديما x y لو بوين x y، هذه الاكس وهذه الY، هذا الاو بيان سور او اي جي.
En fait البوان هذا اللي بلاسيناه في الروبير كي نجي نعطيك dans un repère cartésien ونقول لك وصل لي للبوان ام وانت واقف هنا يا جماعه في البوان او باش تقول لي دونك باش نمشي suivant i 1 2 3 باش نطلع 1,5 suivant j هذيك هي وصلت للبوان يعني لي كوردوني نتاع البوان ام هما 3 et 3 demi 3 sur 2 كي نجي نقول لك اعطيني لا فيكس زد ام شنو تقول لي 3 égale à i 3 plus 3 sur 2 3 plus plus 3 demi i 3 demi i هذايا هو لا فيكس نتاعك البوان ام باهي نجي نقول لك نجمش تعطيني باللي كوردوني بولير خاطر انت تو عطيتني لي كوردوني شنو هما انجل ماشي فما شي تسماو لي كوردوني كارتيزيان اللي هما بيدهم الجبريك كارتيزيان هنا صحيت الجبريك نمشي بالخطوات سويفون ان اكس ونطلع سويفون خطوات اخرين سويفون ان اكس ثاني نلقى البوان نتاعي لي كوردوني بولير شنو اللي نحدد بهم كيفاش نحدد بهم البوان باللي كوردوني بولير ار تيتا صحيت وشكوني الار يا طفله ديستانس او ام وتيتا شكوني اي او رايون ام دو سير صحيت ايه هذوكم هما الزوز طرق الار الوحيدين تيتا اي او ام والار هي وي هاو جايك هذوكم هما الزوز طرق اللي نجم نحدد بهم ان بوان في ان روبير شون مثلا انا في الصحراء نحب نحدد بوان اللي مشيت له عم ناول كيفاش باش نحددو بيان سور من اول الصحراء اللي مشيت لها مش نمشي سويفون ان اكس 100 خطوه هكايا ونطلع 20 خطوه ديزون نلقى روحي في البوان اللي ديزون تفند فيه الكنز ولا تفند فيه الحاجه متفاهمين ولا سينو فما طريقه ثانيه شنو هي الطريقه الثانيه اني نكون محدد اكس عندي بوصله ونعرف مثلا الشرق ولا الغرب ولا الشمال ولا الجنوب نعرف الاتجاه نتاعو ونجي نقول لك ما ديستانس هي الفالور هذه اللي هي مثلا 5 كيلومتر ونجي ماكلاكس هذاك نعمل اونجل محدد اونجل بي سور 6 بي سور 3 بي سور 2 تو ديبون انا قداش محددو على الفيكتور يونيتير الاولاني فاهمين عملت ان اونجل الفا ولا تيتا كيف ما قال صاحبتكم قبيل وقتها نسمى عملت دي كوردوني بولير ما عادش كارتيزيان اللي احنا قريناه من قبل جو بو باسي من الروبير كارتيزيان للكوردوني بولير باهي لكن لي كوردوني بولير هما اللي تو مش نستغلوهم في لي نومبر كومبلكس معناها اللي كان عندنا اسمه اكس و ايغريك مش يولي بالار وبالتيتا كما قال صاحبتكم ما كيفاش انتم مش تدلوني علما وانه يا جماعه هذه الاكس انا نحب اول حاجه نبدا هاد الديستانس هذه قداش اللي هي بيد هذه باش يكون الريون نتاع السيركل اللي باش ندور عليها انا هذيك الكوردوني بولير باش نحوس على الكره الارضيه الريون نتاعها هذايا اللي هو بيدو هذا كيفاش نحسبوها الريون هذاك ابارتير بيان سور من لي كوردوني كارتيزيان يعني مسيو هاي بالعربي ار هو ليبوتينيس انا عندي هذه الاكس لابسيس اكس هو هذا صحيح ولا وهذه هي شكوني إيغريك هذه هي الإيغريك إذا هذا إكس وهذا الإيغريك نجمش نطلع الديستانس هذه يا جماعة Bien sûr que oui, tout en sachant que le triangle il est rectangle bien sûr. Tant que le triangle est rectangle, donc نجم نطلع الفالور هذه اللي أنا باش نسميها الريون نتاع السيركل اللي كنا نحكيو عليه. لكن الار اش تساوي en fonction de x et y. دابور مسيو ار كاري ايكال ا او اكس كاري بشوية ما نجاوبوش مع بعضنا بشوية كالعادة نهزو يدينا. سي بيان معناها سافا سا سو فوا انكم قاعدين تفهموا. وي فرح. فرح
يا فرح. نمشيو الآية. وي عادل ما سمعناش صوته. عادل حليت لك الميكرو. ها نقول لك نعم مسيو. نستنى في عادل الساعة، نحاولوا. مازال ما جابش حل الميكرو ندورو بار لورغانيزاتور. لا عندك مشكل في الميكرو يظهر لي عادل. وي عادل. Racine de x au carré plus y carré au carré. مرحبا بيك سا عادل. Bonsoir. منين عادل؟ كيف؟ مرحبا بيك عادل. ايوه قلت لي. Racine de x au carré plus y carré au carré. Exactement. Le R هو la racine carrée de x carré plus y carré. هذا ال R يا جماعة سميناه احنا le module du nombre complexe Z متاعنا اللي هو d'image M. فاهمين؟ Et quand le note ما تنساوليش النوتاسيون. on le note هكا كي الفالور ابسولو بالضبط. علاش هما ديجا بار كونفونسيون اختاروه كي الفالور ابسولو؟ خاطر هو il donne la distance ou distance toujours positif. donc حطوها sous forme de valeur absolue هيك. mais ما اسمهاش valeur absolue ردوا بالكم. ça s'appelle le module de Z. Le module de Z, il s'écrit comme Z de barre égale يسميه زاد هو الريون نتاع السيركل اللي حكينا عليه اللي هو x كاري بلس y كاري en racine. باهي هذا تو ضمننا الديستانس. قلنا فما حاجة ثانية هي اسمها تيتا. والتيتا هذه يا جماعة هي سي ان angle monsieur. C'est un angle bien sûr. Il est orienté même. C'est un angle orienté. عملنا نقراوكم les angles orientés. L'angle orienté يعني محدد باش شنو الفرق ما بين un angle عادي و angle orienté. Deux pi. Sens. Deux pi. Oui غفران. Congrué dans deux pi. congruence صحيح فما congruence مش شكون. اما un angle orienté علاش نسميوه angle orienté؟ خاطر il est défini par deux vecteurs ومحددين له une orientation bien déterminée. فما sens positif de l'orientation فما sens négatif. L'angle orienté dans le sens positif يتسمى on le note. l'angle mesure de l'angle نقولوا AOB هكايا مثلا. هذا قبل خذيناه هي mesure de l'angle. تو ما عادش ناخذوا هكاك l'angle orienté مثلا OA OB. اش معناها الكلام هذا؟ يعني اذا الفيكتور هذا OA هذا لو فيكتور OB l'angle اللي يلوج عليه باش نمشي من OA للOB. باهي وللتذكير فالشيء هذا باش نتفكروا شويه مع بعضنا les angles orientés. est-ce que c'est l'unique angle هو هذا كي نقول OA OB؟ est-ce que الوحيد هو هذا؟ ثم في السونس هذاك ثم السونس الاخر مسيو. صحيت. كي نمشي زاد هكا يتسمى زاد ان انجل اورينتي من الاو ا للاو بي. مي هذا باش نلقاوه نيجاتيف وقدام يمشي يطلع بوزيتيف. زيد فماشي حاله ثالثه. سي فما لونجل هذا. وي فما واحد تقول له امشي لي نحبك من الفيكتور او ا للفيكتور او بي يمشي يبدا مدهشر ما يراهش الاو بي يعمل دوره كامله هو يلوج عليه وبعد يلقاه مره بعد الدوره الاولى. دونك شنو الفرق ما بيناته وما بينات تيتا الاولانيه؟ مسيو قداش زاد؟ بي زاد قداش؟ بي مسيو. 2 بي صحيت. 2 بي زاد سي 2 بي كاملين. اكزاكتومون دوره كامله زادها 2 بي. دونك فما شكون مالوروزمون يعمل 3 دورات باش يفيق اللي فما او بي. يعني انت جيت طلبت مني من الاو ا امشي للاو بي انا جيت عملت لك هكايا باش مات قلت لك يا سيدي انا مشيت لك من الاو ا للاو بي. صحيح كلامي ولا غلط؟ صحيح صحيح مسيو. خاطر مشيت من الاو ا للاو بي.
En fait, هذاك علاش نقولوا l'angle هذايا il est congru à θ modulo زيد قد ما تحب 2 بي يقعد صحيح، او نقص قد ما تحب 2 بي. دونك تلقى روحك خرجت من الفيكتور الاول مشيت للفيكتور الثاني توكور. هذاك اش معناها كونغريونس. واضح يا جماعه ولا؟ باهي اللي نحكيو عليه هذايا تو زاد مش يحددنا الحاجه الثانيه في لي زونغل في لي كوردوني بولير اللي هو لونغل نتاعنا تيتا. لونغل تيتا en fait يتسمى et je dis bien un argument de Z est noté ARG, argument du nombre complexe Z, et qui est congru à quoi? اللي كنا نحكيو فيه هو c'est un angle orienté منين لوين؟ ما تنساوليش s'il vous plaît. كيف par convention internationale l'angle نتاعنا تيتا ديما نبداوه من الفيكتور الاولاني او بي ولا او ا. علاش ما سميتوش او اي؟ خاطر الاي باش ما تصيرش كونفوزيون مع الاي نتاع الكومبلكس تو سامبلومون باش سميناه او يو او في. دونك باش نخرجوا من الاو يو او من الاو باش نمشيو لوين؟ او ام. صحيت للفيكتور او ام. هذاك هو حاجه اسمها الارغيومون. دونك حاجه سهله مش صعيبه، ما تصعبوهاش في مخاخكم. كي يجي نسالك تو اليوم الليله لازم كي نراجع روحي اش معناها ارغيومون، اش معناها موديول، اش معناها كونجوغي، ونحاول مش لازم الليله بيان سور خاطر نعرف صي تشارج مخاخكم. بالله عليكم حاولوا ما تفوتوهاش الغدوه، لو جو لها سويعه في النهار الكل نتاع باش نقعد مع الحديث اللي كنت نحكي فيه نعاود احسب روحك قاعد مع واحد مش تفسره له، واقعد احكي انت وروحك اش عندنا في الكومبلكس، شنو من الحاجات، شنو اللي نجم نستنبطهم وحدي نجم نطلعهم، واذا لقيتوا تريك هكا جديد ارجعوا لي به الحصه الجايه لعل تزيدوا وانتم تفيدوني. اي بوركوا با ادخلوا على الانترنت راهو تلقاو برشا حويجات في الانترنت مزيانين، مي ما تخليش روحك من الحصه نتاع اليوم نرجع كان للحصه اللي باش نقراوها المره الجايه. راهو كاكا كل شيء يتبخر اي علميا يا جماعه، وهني نقولها ومش نعاودها برشا مرات خاطر نعرف الشيء هذا انا بيدي عشته. كل حاجه تفوت 24 اور، ركزوا معايا مليح، كل حاجه تفوت 24 ساعه المخ اذا كان انت ما رجعت لهاش يسوبريم على الاقل 70-80% منها. علاش؟ خاطر عنده هو اكل معلومه هاكي ما عندهاش اهميه طونك ما رجعت لهاش. دونك مش يشارجي لونيتي سنترال نتاعو، مش يشارجيها بحاجات برشا ما يساعدوش، دونك يحاول يسوبريميها. بعد 48 اور تولي تقولش عليك ما قريتهاش بكل، تجي تخدم لي زيكزارسيس بعد نهارين ولا ثلاثه تقول سبحان الله نتفكر والله فاهم وقت اللي هو يحكي درش بيه كي نجي نخدم نوحل ما نلقاش روحي. علاش؟ ان فيت خاطرك ما رجعتش، يولي له الحاجات فلو على الاخر. دونك المعلومات اللي ناخذوهم اليوم ما يفوتوش غدوه ونقعد انا وياهم كوم سي مش نفسرهم المجموعه قدامي يا جماعه ونبدا نحكي مع روحي هكاك. تشوفوا زالي فوار المات قداش يولي ساهل، مش المات برك راهو تقريبا لي ماتيير خاصه سيانتيفيك كلها هكاك. باهي هذا قلنا الارغيومون اللي مش نزيده لكم، قلت لكم وبعد نسيبكم جوست لي بروبريتي على الموديول. عندنا كي ناخذوا soit z x plus y, bien sûr c'est un nombre complexe, et z prime x prime plus y prime. Le module de z fois z prime يا جماعة
c'est le module de Z ou le module de Z'. يعني كيما الكونجوغي ما عندوش مشكل هدايا. Le module de Z à la puissance n, c'est le module de Z, le tout à la puissance n. Le module de Z sur Z' ou le module de Z sur Z', en module bien sûr, quel que soit Z' non nul. Qui n'aide le module de 1 sur Z ou 1 sur le module de Z, qui l'ade, quel que soit Z, non nul. Mais, et le module de Z plus Z', ردوا بالكم هذا ما يساويش le module de Z plus le module de Z'. هذا il est toujours inférieur ou égal à le module هذا. ردوا بالكم من هذه ما تحصلوش فيها. في الكونجوغي oui vous pouvez l'appliquer mais في الموديل مش صحيح راه. موديل لا somme لا. في البرودوي يمشي في الكوسيون كيما البرودوي بالضبط. السوم وديفيرونس لا ما نجموش نابليكيو عليهم نفرقوا الموديل. on est d'accord يا جماعه؟ وكي يسألوكم يقول لكم شنو هو الموديل d'un nombre complexe معناها 10 تو انت رجعت فاهم شي يقول لك بوك يسألك فاهم شي تقول له فاهم ويبدا بوك قاري مات خاصة باك مات يفهم يقول لك شو قريت تقول له الموديل اش معنى موديل جاوبه C'est une distance. C'est une distance وهرب باش ما يزيدش يسألك سؤال. En fait هكاك قلل ودلل يلزم يكون عندك le minimum et le nécessaire. C'est quoi le module d'un nombre complexe? En fait c'est la distance. Mais la distance منين لوين؟ يلا شكون يكمل عاد؟ من l'origine du repère. صحيت من l'origine du repère لوين؟ للبوان شكونو؟ Un point. أي البوان اللي هي l'image de le nombre complexe. Impeccable. Le point image du nombre complexe متاعنا. احنا من عملنا le module d'un nombre complexe Z disant A. هذا هو ça représente quoi؟ هو c'est la distance من O لل A. On est d'accord يا جماعة؟ واضح؟ واضح. Oui. Et c'est quoi l'argument? Angle. C'est une angle. Oui. L'argument هو c'est un angle كمل. مازال angle ما يكفيش. l'angle من OI أو لا مازالت كلمة angle بعد angle فما حاجة لاصقت لها يلزم تبدأ بالأو. angle orienté هام راهو يلزم يكون فوالا c'est un angle orienté منين لوين؟ من اليو حتىش وي سناء ما سمعناش صوتك اليوم هاي في الاخر هزتنا يدها سناء. مسيو كيفاش نحسبوا الارغيومون؟ هاتوا بعد نقول لك ما نحبش نكثر عليك من المعلومات قلت نخليوها المره الجايه الارغيومون. هات اعطينا شنو هسه الارغيومون؟ l'angle entre le vecteur U et le vecteur OM. صحيت. Et on dit un argument ou l'argument. L'argument monsieur كيما l'image. ما تسرعش نعيم ما تسرعش. لا انا argument ماشي معناها برشا علاش يا غفران؟ خاطر ما نعرفوش احنا خاطر فما برشا كيف ما قلت لكم كل وين واحد يزيد يدور لنا 100 دوره باقي يقعد صحيح كلامه. دونك ما فماش ان سول ارغيومون. هذاك علاش ما نقولوش لارغيومون. وتو تشوفوا في لي زيكزارسيس مستحيل يقول لك ديتيرميني لارغيومون يقول لك ديتيرميني ان ارغيومون. علاش ان ارغيومون؟ برشا خاطر كونغروونس مودولو دو بي تلقاه فهمت. دونك يطلب منا ديتيرميني ان ارغيومون قلت لكم ديجا هاي في قدامكم في الاكران. باهي هذايا تقريبا لابارتي الاولانيه هنا سكرنا. كيف ما قلنا المره الجايه ناخذوا لي بروبريتي على الارغيومون نعم نحاولوا نمشيو في لي زابليكاسيون اللي مطالبين به انتم تو بور المومون. لي زيكزارسيس 1 2 3 et 4.
كل تنجموا تخدموه. واضح؟ بيان سور هذايا فيه شويه كالكول بالنسبه ليكم من الاول لازمكم تجربوه. شوش قال لك ديتيرميني كونستروير l'ensemble des points M d'affixe Z. عاود l'ensemble des points M qui sont d'affixe Z. يعني هالزد هذايا هو باش يكون Z M. Z du point M. L'affixe du point M. Donc vous allez essayer de déterminer qui n'applique que le module. كيفاش؟ نجي انا جو سوبوز وهذه الطريقه الاولى اللي تو pour le moment نخدموا بها هي x plus y. ونعوضها هنا وكيف هنا ونحسب لو كونجوغي نتاعهم. قال لي بعد تلقى الكونجوغي مش كونجوغي ديزون نضرب في الكونجوغي نتاع لوطاني بعد نلقى لا فورم الجبريك نولي نجم نجابليك لو مودول. لو مودول هو لا راسين دو لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. قال لي تساوي 2 منها باش نطلع شنو لونسومبل نتاعي فينالمون. واضحه؟ وي ثم بيان سور طريقه اسهل راهي من اللي تو نحكي فيه. مي انا نحبكم من الاول تستانسوا على الكالكول هذاك وبعد نمشيو للطرق الساهلين خاطر مازلت كمان ما قريتكمش الكوسيون يبدا عندي زد ا موان زد بي. جوست جو باش نسكر الكلام نتاعنا الكل حويجه برك. شكون ساعه عنده ما يسال قبل ان نختم؟ عندي باش نسأل. نور هزت يدها ساعه او جايك نور. عسلامة مساء. واخيرا سمعتنا صوتها النور. واخيرا سمعتنا نور. هاي سكروا لي الميكرو نور راهي تحب تتكلم. سكروا لي الميكرو نور راهي تحب تتكلم. وين En fait, monsieur, c'était juste نقول لك الدوكيومون اللي فيه لي زيكزارسيس وين نجمو نلقاوه. ريت ريت لا استناني عاده فما برشا. استناني عاده فما برشا. activé. راه هاود نور. هاود نور. باقي فما. لا تسكروا انتم الميكرو. لحظه نور. لحظه نور. Bien sûr. عايز يتكلم نور. عايز يتكلم نور. الدوكيومون اللي فيه لي زيكزارسيس وين نجم نلقاه؟ اليوم كي دخلت على لقيت في ترافاي فير. اي ما فارغ ما فيهش. كمان باهي تو نهبطوا لكم تلقاوها على الباج في المنصة على المنصة. نوصيهم يبعثوا تحت الفيديو تو تلقاوش السيري. داكوغ. باهي. ماشي وقتاش الحصة الجاية؟ الحصة الجاية كي اليوم إن شاء الله. اوكي باهي. تحبوا نعملوا حصة أخرى؟ بلا. لا كيما تحبوا. أنا ليسونسيال اللي راهو وي تو نشوف مع الجماعة ان توكا. مي ليسونسيال اللي نعاود نطلبوا مرة أخرى يعني نترجاكم أنكم ما تخليوش الكلام للحصة الجاية. يعني اللي يحب يبني على اون تري بون نوت في الباك يلزمو من تو يبدا يخدم. وعندي كلكو زيلاف عم ناول بسم الله ما شاء الله الريتم اللي شدوه من اول العام لاخر العام. صدقوني نتمد لهم سيري مستحيل تجيك واحده تقول لك رانا عندنا دوفوار فيزيك ولا دوفوار سيونس ولا تجيب لك السيري منقوشه تقول تخدم فيه تنقش فيه الشيء. واحده خذت 1875 اخرى 17.5 واحد خذا 1775. الجماعة الماضيين ما شاء الله. بيان سور مش معناها كان هذوكم فما دي نوت باهين. ما حبيت نحكي لكم هذوم فريمون عم ناول ابدعوا وين نعطيهم سيري يبعثوا لي ديجا على الميسنجر ولا على المنصة الخدمة بيان فات. دونك نتعبوا باش نفرحوا في اخر العام. والفرحة راهي مش بالنجاح. الفرحة بعد التوجيه. راهو تو صدقوني أسألوا جماعة الباك اللي نجحوا تو القلق أكثر من النجاح. معناها اللي يبدأ يستنى تو مش يوجهوه أخيب ياسر من أنه يستنى في الريزولتا نتاع الباك. ديزون الباك نجحت
مي خذيت حاجه اللي ما تساعدنيش صحيح ما عادش نجم تصلح، والا مش نمشي تخرب الفلوس تو سامبلومون. اللي كنت تعصر شويه القارص في عينيك في وسط العام تسلكها وما تخليش بوك يصرف في مصاريف زرقاء اذا كان بيان سور ينجم. باهي نختم. قلت لكم كي يبدا عندي سوا زد ا اي زد بي دو nombre complexe d'images, les images متاعهم respectifs A et B. La distance يجمع A B. احنا distance قبيل خديناها شنيا هي le module n'est-ce pas? Donc la distance AB هي Z du point B moins Z A en module. ما تنساوش الكلام هذا، والمرة الجاية نعملو ديمونستراسيون تاعها منين جات هذيك. مي هذه زادا مش تعاوننا ياسر في لي زونسومبل اللي كنا نحكيو فيهم. دونك ما تنساوليش لا ديستانس ا بي هي زد بي موان زد ا. من هنا تقول لي احنا قبيلي قلنا زد ام او موديول هي شكوني؟ لو موديول دو زد ام قبيلي قلنا كي يسالك واحد شنو هي الديستانس تقول له لا ديستانس من الاو للام. وينو الاو هنا؟ هذه ا بي هي زد بي موان زد ا، وهنا زد ام قلت لي او ام. اسكو يقابل بعضه هذايا؟ او زيرو يقابل مش يقابل خاطر زد او هي زيرو. امبيكابل خاطر لو او هو لوريجين دو روبير اللي لا فيكس نتاعو باش يكون صفر. دونك سا سورا زد ام موان زد او اللي هي بيدها زد ام اون موديول. متفاهمين؟ ملتقانا ان شاء الله بور المومون نهار الخميس كي اليوم، واذا فما حاجه اخرى تعلمكم بها ان شاء الله. هاي ربي يبارك فيكم وان شاء الله ربي ينجحكم. من تو هاني مش نبدا ندعي كل حصه. ربي ينوركم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.